لقاء المستحيلات، لقاء اللي صار فيه كل شيء مستحيل بنتخيله نحن جماهير مانشستر يونايتد، لما لينغارد بيقود فريق مانشستر يونايتد للفوز، ولما ديخيا بيتصدى لركله جزاء بالدقيقه 96. ديخيا بيتصدى لركله جزاء من 10 سنين ما تصدى ولا ركله جزاء، اليوم بيتألق وبيصد الركله الحاسمه يلي كانت في اخر دقيقه من المباراه، من بعد حتى الوقت بضل ضائع، وبيقودنا وبيقود فريق مانشستر يونايتد للفوز الصعب كتير اليوم على ارض ويست هام، على ويست هام بنتيجة 2-1 بعد مباراة دراماتيكية ومباراة صعبة على فريق مانشستر يونايتد جدا. فريق ويست هام فريق رخم، فريق صعب في أرضه وعنده تشكيلة ممتازة. المهم انه لينغاردينيو وديخيا تألقوا وكانوا هن نجوم مانشستر يونايتد اليوم على غير العادة، واخذونا لفوز جديد، فوز بخلينا بالصدارة مرة تانية مع فريق ليفربول. خلينا نحكي بالتفصيل شوي عن شو صار في هالمباراة. معكم محمد حسني مبارك من قناة حسني سبورت. لا تنسوا تدعمونا باللايك والاشتراك، وجماهير مانشستر يونايتد مطلوب منكم لايك كبير جدا على هالفوز الصعب. معكم محمد حسني مبارك من قناة حسني سبورت. خلينا نبلش على السريع، بسم الله. مباراة بلشت بتشكيلة سولسكاير المفضلة، تشكيلة 4-2-3-1. هالمرة في اختلاف بسيط، انه بوجبا كان هو محور اللعب، ما كان متطرف على الطرف اليسار مثل ما اننا متعودين لما بنشوف هالتشكيلة. رباعي الدفاعي معروف، شو وماغواير وفاران وبيساكا، فريد وماكتوموناي، هالثنائية اللي نحن مجبورين فيها دائما. بوجبا وبرونو فرنانديز وميسون جرينوود ودون كريستيانو رونالدو في رأس الحربة. طبعا المباراة بلشت اول 15 دقيقة ضغط عالي من فريق مانشستر يونايتد، وكان ضغط مثمر. يعني صحيح ما شفنا فرص خطيرة، بس كان هذا اسلوب الضغط العالي تبع فريق مانشستر يونايتد اجمالا كله متحسن. اول ربع ساعة كان الفريق كتير منيح، فريق ضاغط على فريق ويست هام ما بخليه يتنفس. فجأة من بعد اول ربع ساعة قلبت الموازين وصارت الافضلية كاملة لفريق ويست هام. فريق ويست هام مانشستر يونايتد خفف الضغط العالي، ملك الكرة لفريق ويست هام اكثر. خطورة على مرمى الفريقين ما شفنا ابدا. ويست هام صحيح سيطر على الكرة بس ما شكل خطورة على مرمى ديخية، وبنفس الوقت غاب هجوم مانشستر يونايتد تماما عن المبادرة الهجومية لمدة 20 دقيقة من المباراة. ومن احدى الكرات اللي دائما نحن يعني حظ بيكون ضدنا بهيك مواقف، تسديدة من بالرحمة ترتطم بفاران، وللاسف هدف عكسي لفريق ويست هام على مرمى مانشستر يونايتد. هالهدف اعطاهم دفعة معنوية كبيرة، وبنفس الوقت خلى ردة الفعل تبع مانشستر يونايتد تكون حلوة. انا عجبتني ردة الفعل اليوم كتير، كانت ردة فعل قوية. وفورا دون كريستيانو رونالدو من تمريرة سحرية من برونو فرنانديز، المايسترو برونو فرنانديز اللي انحكى انه رح يغيب نجمه، يقفل نجمه بقدوم كريستيانو رونالدو. لا، هذا الشيء ما صار، واستمر تألقه واهدافه واسيستاته. اليوم كان في له هذا الاسيست كمان الممتاز، تمريرة سحرية منه بيستغل دون كريستيانو رونالدو اللي اليوم كان خطير كالعادة، مؤثر كالعادة، بس غاب عنه التوفيق اكثر من لقطة، بالذات باللقطة ببداية الشوط الثاني. رونالدو سجل هدف التعادل ومشت الامور لنهاية الشوط الاول. بلش الشوط الثاني بفرصة غريبة جدا، كيف ضيع كريستيانو رونالدو، ضيع فرصة التقدم علينا من بداية الشوط الثاني. واستمرت السيطرة المانشستراوية. الشوط الثاني كان في سيطرة على الكرة من فريق مانشستر يونايتد، هجمات مرتدة على فريق ويست هام. هذا الشيء استمر أغلبية الشوط الثاني، وكان في أكثر من كرة من يعني لكريستيانو رونالدو 3 مرات طالب بركلات جزاء. مارك أتكنسون اليوم كان عم بيجاكر كريستيانو رونالدو، بتحس عم بيعاملوا ند بالند. في أضغان قديمة لأتكنسون على كريستيانو رونالدو، اليوم انتقم منه. أتكنسون بيصر على موقفه، وحتى لما حسب ركلة الجزاء أنا طفيت فورا على قصة ركلات الجزاء. حسيت أتكنسون لما اضطر انه يحسب ركلة جزاء لفريق ويست هام بالدقيقة 94، حسيته انه متوتر انه انا كيف ما حسبت لمانشستر يونايتد 3 مرات طالبوا بركلات جزاء، هلا بدي احسب ضربة لويست هام. حسيته انه كان قرار ثقيل عليه، ما يطلع على قلبه انه يصفر ركلة جزاء لفريق ويست هام، بس كانت طبعا ركلة جزاء واضحة وصريحة، ما بيحسن انه ما يصفر ركلة جزاء لويست هام. المهم نرجع لمجريات الشوط الثاني. ومن بعد تعثر الوصول لمرمى فريق ويست هام، صار الوصول لمرمى ويست هام كتير صعب. سولسكاير عمل تبديلين ممتازات.
التبديلات اللي عملها سولسكاير اثرت كثير على هجوم فريق مانشستر يونايتد، اثرت بشكل ايجابي طبعا. لينغارد وسانشو لما دخلوا على ارض الملعب كان لهم تاثير ايجابي، وشفنا الاطراف تبع مانشستر يونايتد تحركت بشكل اكبر. ولينغارد في ملاحظه انه لعب بس 6 اشهر نصف موسم لعبه مع فريق ويست هام، وكان له تاثير كبير، والجماهير عم تتصفق له، والجماهير محترمه هاللاعب، محترمه ادائه. ولو يعرفوا نحن شو شعورنا كان من بعد مباراة يوك بويز لما تسبب في هدف في مرمانا بالدقيقة 95 من المباراة. المهم سانشو ما خيب التوقعات، عرف يشتغل كويس قدام الجمهور المعجب فيه، وسجل هدف ولا اروع على مانشستر يونايتد بالدقيقة 88، هدف الانتصار. هدف انتصار غالي لفريق مانشستر يونايتد، خلته يتشارك بالصدارة مع فريق ليفربول ب 13 نقطة، طبعا بانتظار تشيلسي رح يلعب بعد شوي مع توتنهام. مانشستر يونايتد طبعا من بعد الهدف لينغارد طالب رونالدو بركله جزاء. انا برايي ركله جزاء صريحه وواضحه لكريستيانو رونالدو، رفضها اتكنسون، وكانت ركله جزاء علينا بالدقيقه 93 حسب الحكم. تسددت بالدقيقه 96 وتصدى الى ديخيه بطريقه ولا اروع، واخيرا ديخيه بفك عقده ركلات الجزاء وبيتصدى لركله حاسمه ومؤثره، وشفنا احتفال اللاعبين الكبير فيه بعد نهايه المباراه. الشيء اللي عمله اليوم كان غايب عنه من سنين طويله، انا قلت لكم 10 سنين بس هي ما هي 10 سنين اقل، بس هو فعليا من زمان كثير ما شفناه بيتصدى لركله جزاء مع فريق مانشستر يونايتد، بالذات بنهائي اليوروبا ليج مع فياريال من كم شهر. انشاط عليه 11 تسديده ما قدر يتصدى ولا لوحده منهم. والاحلى من هيك لاعب ويست هام نوبل نزل خصيصا ليسدد هي ركله الجزاء. بتحس انه كريستيانو رونالدو تبعه نزل مشان يسدد الركله ويحتفل بنقطه التعادل، بس مع الاسف او ما مع الاسف ديخيا قدر يتصدى لهي الركله، وحسن ياخذ فريق مانشستر يونايتد للصداره. مبروك لعشاق مانشستر وين ما كنتوا عم تتابعونا. كان معكم محمد حسني مبارك بقناه حسني سبورت. لا تنسونا من دعمكم باللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.